حبابي الكرام، راني نسلم ونزيد في السلام ونصلي ونسلم على محمد العدنان عليه الصلاة والسلام. وكيف ما رويت ليكم في الحلقات اللي مضات على التهامي ولد مغنية اللي رحلته باقة طويلة، يقلب ويزيد في الصبر حتى يبلغ ويحقق رغبته بزواجه بنت الحسب والنسب، بنت قاضي القضاء. وحتى نكملوا الكلام ونشوفوا اش غادي يوقع له من احداث. نصلي جميع على زين النبات محمد صاحب المعجزات عليه الصلاة والسلام. ايوا سمعوني يا اهل الخير والإحسان. التهامي سلم لشرط الحداد وشد الرحال من بلاد لبلاد، محمل بالصبر وعازم بالحقيقة يظفر. حكاية الراجل اللي الناس كيقولوا عليه دروهبل حيت كيهرس الياقوت اللي الخلايق عليه تموت. التهامي سار وساه وسافر على طول الايام، شاف بلدان ما كانت له على البال ولا تخيل في يوم من الايام يزورها حتى ولو في الاحلام. شاف ناس شكال والوان وحضارات قدام بناوها الناس الفهام، انما ربي في سماه كان ديما معاه وحقق له كاع اللي يتمناه. وملي التهامي فات السند ودخل للهند، بلاد الالوان والزين المسرار، وكيف ما كيقولوا يا الفضال الهند بلاد العجايب والرقص بلا قياس ولا حد. كلها كان كيلغي بلغاه وما تقدر تقول عليه. الناس في هاد البلاد حوالهم شتى وكاع اللي شفتيها ما تنسى. الجولة كان ليها من النفع شلا، وتعلم تهامي من حكاية من الزمان اللي ينفعوا على دايم الدوام. الحاصول الشاب يا الحباب فكر بعقله ولقى حل من الحلول يضرب راسو المعقول، يسهل عليه يوصل ويلقى صاحب دعوته بلا ما يسول عاقل ولا مهبول. هير يدخل للسواق يشوف البياعة والشراية، يعرف حال البلاد والعباد، والبخيل من الجواد الله يبلغ المراد. وهذا هو اللي كان يا سامعين يا كرام. التهامي زاد وكانت خطوطه محسوبة، دخل لسوق كبير فيه من الخير الشي الكتير، الحوانت مصفى والرزق بخلفة. بنادم هنا ولهيه والغا كان كتير، وفي السوق عطا الله ما يدير. الحاصل التهامي قصد رحبة المزايدة، الله يخرج منها بشي فايدة. وهير دخل ولقى راجل دلال كيصيح في الناس وفي يديه ياقوتة كبيرة ومضخمة أبيضها يقشع، والعين اللي تشوفها فيها تطمع. والدلال كلامو عليها ووصفو فيها يخلي العقال تطرفع، وليني حتى واحد منه ما قرب. وسمع جوج رجال بالخفا كيدويو، هادي تاني راها ياقوت الراجل المعلوم. رد عليه التاني ايه راه كيدلل فيها صاحبنا وحتى واحد ما قرب ولا شي تاجر بغا يجرب. ايوا نبقاو واقفين اجي نديرو الفال، الله ترسى علينا السومة ونربحو هاد النوبة. التهامي ارخى ودني وحل مزيان عيني، بغا يفهم الشي اللي طاري، وهو غريب وبراني ولازم عليه يلقى صاحب دعوته حتى يبلغ مرادو. الرجال يا الحباب بداو في المزايدة وكلها قال جهدو، وبدات السومة كتطلع من 1000 دينار حتى
حتى وصلت 10,000 دينار. وهنا توخر واحد من الرجال ورسى الثمن على الاخراني، وكان الدلال كيباركلو. الله يربح. السومة وقفات والناس تفرقات، وزاد الشاري وطلب من الدلال يمشي ويكتبوا البيع عند الامين ديال الدلالة. ولكني الدلال مرضى ورفض هاد الهضرة. قال له الا وهي عند مولاها يكون الكلام، وإلا وافق على الثمن خلص وخذ الياقوتة. زادوا الرجال يا الخيار وهما كيتلواو من زنقة لزنقة ومن درب لدرب، والتهامي تابعهم بحال ضلهم، ما فرقهم ولا توضر عليهم حتى وصل لباب الدار. واش نقول لكم يا حضار، الكتاب كيتقرا من عنوانه، وهذا ما قالوه الولا البرار. باب الدار كان دفتة كبيرة، عودها غالي ومنقوش بيد معلم داري. النقش والزخرافة تشوفها تقول سبحان الباري. الرجال يا الفضال دقوا وتسناو شوية، وخرجات خادم امرأة قوية حلات الباب وسولها الدلال فين سيدك لالا. دخلت الخادم وكلمت مول الدار، اخرجوا كان كلامو زين ورزين. على السلامة، زارتنا البركة، كاين شي ما نقضيو؟ دخلوا تفضلوا. قالوا الدلال ما تحتاج يا ولد الشراف، جيناك على حق هاد الياقوتة، ثمنها في الدلالة وصل ل10,000 دينار، والسومة هاد السيد هو اللي عطاها. واش قلتي؟ نقولوا الله يربح وتقبض المال. مول الدار يا سادة ما رد بكلام ولا بان على وجهه باللي عجبو الحال. عيط هو زربان، مرجانة؟ قالت له نعم. قال لها جيبي المهراز. خرجت الخادم كتجري وفي يديها معون ذهبي. كان يا سيادي المهراز كله ذهب ويدو كتفهي، واللي شافها بها يتعجب. حط يا خوتي الراجل الياقوتة في قلب المهراز ونزل عليها حتى ولات غبرة. المهراز قلبو في الارض وقال اللهم في التراب ولا فكروش ولاد الكلاب. وهنا يا سيادي التهامي صدق وآمن باللي هذا هو الراجل اللي عليه كيقلب. تسنى حتى تفرق المجمع وخوات الزنقة، وتقدم ودق الباب وتسنى الجواب. خرجت الخادم كيف العادة وهو تكلم بكل إرادة، راني طالب ضيف الله غريب ومقطع بيا الحبل. وكان الشوار مع مول المكان. أخرج يا الحباب الراجل فرحان، وكان الترحاب والتهلال. مرحبا مرحبا بضيف الله، نحطو الصواني والبخور وعود القماري وكل شي بنفضل العزيز الباري. التهامي يا سيادي دوز 3 أيام بالتمام، ماكلة وشراب وخيرات بتاه، والسوايع كانت زينة والألحان فاجي القلوب وتفوج على كل مكروب. الحاصل التهامي نسى أيام الصفر والعذاب وبدا كيفكر كيف يعرف الأخبار. قرب في واحد النهار في جنب السيد وكان معاه كيتحدث ويهضر. قال ليه يا سيد السياد، اعذرني راك كرمتيني وفي دارك ضيفتيني، وهذا علاش بغيت نصدقك وراني حاسبك خويا اللي ما ولداتو شي امي ولا بويا. رد عليه مولي ياقوتة، اياه ادوي راني كنسمع ليك وكون صريح الله يخليك. راني جيت من بلاد بعيدة وفنيتي لنلقاك حتى تحكي ليا على السباب اللي يخلي راجل بحالك يكسر رزقو وفي الزناقي يدفقو.
نعمة ونعم بها الله عليك، كيف يعطيك خاطرك تضيعها من بين يديك؟ الراجل يا سيادي ما غضب ولا تعصب، قال تهامي ما طلبتي غير الموجودة، وليلتنا باقا طويلة والحكاية ما هي مفقودة. قرب جنبي وحل ودنك واسمعني، خذ مني ولا تمدلي ولا تعطيني، اتعلم وافهم حتى ما تندم. وهكذا يا حدار بدا الراجل المضيار كيحكي للتهامي على أصل الحكاية من البداية حتى بلغ النهاية. كنت يا خويا صغير وعقلت على بويا راجل كريم، التجارة كانت هي عرفتو وهو أمين التجار، حكيم وعارف ما يدير، راجل كيحلفو الناس الأولين بحياتو، ومن بعد سنين وسنين وفى الأجل وسلم هو روحو للرحمن، وصبحت أنا مول الكلام والشوار، وفي بلاصتو خدام، وكل ما خلاه ليا كان حلال. وليني كنت مازال صغير، ما هزيت في يوم الشكارة ولا دخلت لسوق الشطارة، وما تعلمت صنعة هاكوارة، ما خالطت الناس ولا عرفت كيف نميز بين اللي يبغيني من اللي تدنى ليا تهرس الراس. ثقت بالصحاب واللي كلامهم كان كله زواق ونفاق، وكنت أنا النفاق. كانوا ولاد الناس الكبار من عيال البلاد ما يعرفوا غير السهران وخسران المال، وما يفرقوا بين الحلال ولا الحرام. وكنت أنا الغشيم اللي سرقات الفتنة وعجباتو النزيه والزردة، وكلامهم ودورتهم عليا وانا مول الكلمة، وكنت نصرف بلا حساب ونخلص وانا فرحان بلمة الحباب. وحتى واحد ما ينعل الشيطان ويقول هاد النوبة نخلص في شي ليلة، تا وليت نكسيهم ونصبطهم من شقايا وفلوس القبر وما خلا، ونهار نمشي للحجام نلقاهم حدايا يحسنوا وخلاصهم عندي، ما نتحاسب ولا نقول خلصوا معايا. الحاصل كانوا ما يفرقوني ولا عليا يغيبوا، ومع ليان ضيق الحال خلاها مولاها هز من التل يختل. وليت يا خويا كنبيع في ملاكات الوالد وغير ما نزيد، ما بغيت نبان فقير ولا رضيت، حتى بعت صف فراشي وما باقي نملك من طمع الدنيا غير داري. وفي يوم وحنا مجموعين في القهوة كيف العادة قلت بلساني لصاحبي اللي كان في جنبي خلص الفلوس هاد المرة غدراتني. الصحاب شافوا في بعضهم وكلامي ما عجبهم، وهما اللي كانوا كيضربوا الصف عند الباب، وفي كل صباح كيتسناو يمتى نخرج. الصباح ديال اليوم التالي ما ظهروا ولا بانوا، كنت كنتعجب وطال بيا التفكير، كنقول مال هادو عليا غبروا، دازت 7 أيام وانا ما نكسب ما نعلام، والجوع وقلت الشي. نويت عند صحابي نمشي يحلوا عليا هاد الضيق، واللي وصلت عنده وحكيت له على تبدال حالي ورزقي اللي تقضى لي، وكان جوابهم كيجرح القلوب ويزيد في الكروب. كل واحد منهم كان كيقطب الحجبان والتقادة التعنق والبوسان. ايه اللي كان كيرد عليا سير الله يجي، واللي كان كيقول الله يسهل عليك، واللي ما قصرش كان كيعطيني ريال ويحضرني عنده ما نعودشي. كنت كنقول هذا سري وقع اللي جرالي انت ساهلو قليل في حقي. ما عرفت نختار الصحاب ولا نميز بين الحباب، غشيم لازم ما نخلص،
على قلة عقلي، واللي جرى ليا كان تساهلو. عدفت العباد ونويت نبدل البلاد، نبيع دار الوالدين هي اللي شاطلي من الملاكات وقاع دوك الخيرات. دخلوا السماسرية وناس التجارة، الشي داخل وشي خارج، والسومة ما زالت ما وقفات، وانا كنت كيف المغبون اللي كترات عليه الظنون. تالف عايف وهبطا عليا وقتاش نبيع، ومن بلادي نغبر وما نبقى نظهر. وفي داك الصباح صادفت راجل كبير في العمر وكان صديق بويا. ايه، صحبت زمان، الصدق ولوفة، بلا طمع وبكل عفة. سولني: امالك؟ امال داركم دفتها محلولة والناس شي داخل وشي خارج؟ كنت يا خويا نرد عليه وانا حشمان، وجهي حمار وعيني يعمروا بالدموع، وبديت بالسر نبوح. قلت له: راني كنبيع في الدار، ولهاد الحال ماني مختار، ومن هنا نويت الرحال. رد عليا بكلام صعيب فيقني ورد لي عقلي. قال لي: ما تحشمشاي، تبيع دار جدك وبوك وقاع اللي سبقوك. أباك كان سيد الرجال، حادق ومسرار، صادق ما هو فنيان. أوف، الله ينعلك يا هاد الزمان، ما بقى فيك أمان ولا خير وإحسان. ما نكذب عليك، الدنيا ما هزاتني وحسيت براسي صغير وحقير. الدنيا في عينيا ضاقت وكرهت حالي وحوالي، ونويت نشنق راسي. حمدت الله وقلت مع بالي: الحمد لله اللي الدار باقا ديالي. سديت الباب وعقدت الحبل في راسي وعلقته في السقف، ونزلت من فوق الكرسي حيت موتي حسن من حياتي. ايوا يا صاحبي، هبطت فوق الارض وفوقي شي عجب كتير، نزل وغطاني وما عرفتو منين جاني. كان كيتسحاب لي وصلت للحياة الأخرى، وحقق لي ربي الرجا. الياقوت داع عليا وخيرات كتير أكوام وكوام. أتوقد وحضر لي ربي شاهد العقل، وشفت اللي عمر عيني مراتو ولا نضراتو، وبديت كندوي وحدي. اش هذا؟ ياقوت مليح، وهاد الشي ما هو حلم، هاد الشي صحيح. وكنت باغي نبيع الدار ونضيع هاد المال، هذا خير يا الفضال. سبحان مولانا القهار اللي كيرزق عبادو كل نهار. بديت يا خويا كنقاز ونشطح، ومن الفرحة كنترعد، وكل مرة كنزلق ونطيح وسط هاد الياقوت وكنتبرمد. ايوا حبابي يا سامعين، كلامي ديال الجزء الثالث هنا كمل. وفا، ونتمنى تكونوا فهمتوا الغاية، وموعدنا في الحلقة الأخرى. ومشات حجيتي من واد الواد وبقيت أنا معاكم يا ولاد الجواد، وأيامكم إن شاء الله كلها أعياد.